انه في الله، يعرف انه في الله. بالاول يعرف انه الفلسطينية اللي عم يضحك عليهم هدول بيوت اهاليهم، هدول اهاليهم. يشوف المخيم، هدول الفلسطينية. شوفوا اهاليهم. ليكوا شو معشين عم يساووا بالفلسطينيين. ليك يا احمد جبريل يا كلب يا ابن الكلب، شوف شو عم يصير بالفلسطينية يلي عم تضحكوا عليهم وواقفين برا مع النظام. محمود عباس وينه؟